ايوه دي بتترج دي. اوه، بلاش تخش المطبخ انت تاني. يا سلام على الكيكه يا، مش كل حاجه تتعرض يا جدعان. اوبا يا ابني خد بالك يا ابني، يا ابني خد بالك، الله يخرب بيتك. اطلع بره يا. الله نودلز، الله بحبها قوي. ايوه ايوه ايوه، ادي حته بقى. ليه كده، ليه كده؟ لا، لا حول ولا قوه الا بالله. اه، الله يعوض عليك يا بنتي، الله يعوض. انت بتعب خلاص، باظت باظت. الله عليك جميل. فين بقى هي؟ ايه ده؟ ده سحر، ده ساحر. ايوه. اوب، ايه يا ست القوه دي؟ إيه دي؟ ده لقيت الحاجه بدل ما تحطها في الطب. برافو عليك. الله، بطاطس محروقه. ايه ده؟ ده بوتاجاز؟ ده دي بطاطس ولا ايه؟ يا عم الشيف، يا عم الشيف، هي ناقصه؟ انت بتعملي ايه؟ الله عليك، الله عليك. ايه ده؟ ده عامل متفجرات. ده زهق. يا عمي براك. ايوه البيت، ايوه ايوه، هو ده. بس هو ده. محدش يعمل فزلوك تاني في المطبخ.